شوف قبيله تبارك الله جيت تشوف هادي، شوف اش جابوا لي الحبابه. هاك بريكولات تبارك الله قداش. تبارك الله. شيه اييه برهيني. شيه اللي بغى يبريكولي مرحبا. لا ما يدير جيم ولا ما يضغط على الزارات. ها الحامض. اييه واللي بغى يضرب الحامض بغى يدير عصير ولا بغى يدير ما جرى بداو منه تبارك الله فهمتي الحباب. اييه حقي. ياك خديتي داك النهار. اييه كنجيو ديما كناخدو. دابا نوبه اخرى لواحد اخر ان شاء الله. كاين الحباب بحال. ايوا الحمد لله هاد الشيء هادي راه تفائلوا بخير ان شاء الله. شوف تبارك الله بريكولي كيدير. اييه تبارك الله ماشي غير بريكولي اي حاجه دارتها الله سبحان الله غادي تطلع. دابا ستيكاج. لا نحيدو عشنية سميتو تنركبو الكارطير وكذا باش تغسل. او ديك الساعة يجي مولاه هاي الضرباج هاي تشوف منا كتعرف. انت حنا عرفنا دابا هذا مرخي. يعني ملي كتنقي سمعتونا الاخوان ملي كتنقيو الموتور كتسهلوا الاموريه على المعلم. يعني ما كيبقاش جيتي على بريكول حيت هو ما غيبقاش يقلب. فهمتيني يا خويا؟ ما يبقاش يقلب. ولكن في السيكاج كيفضح العيب. اجي قرب اخويا دابا هذا راه يدير الضجيج دابا الموتور. ديماري تسمع الضجيج. ايوا اش غدير الحمد لله على كل حال.